هذا الفيديو راح ينزل الساعة ب3 بالليل، اسف لان راح تجوعون كلش. هاي طريقة الدولمة، اطيب دولمة ممكن تذوقوها بحياتكم. اسف امهاتنا واخواتنا عبرتكم اليوم. يلا خل اعلمكم. اول شي تجيبون لحم هوش ويا لحم غنم، هي الخاصرة الخفايف، تثرموها كل زين وتحطون عليها معدنوس وطماطة وبصل وتمن عنبر منقع، وياها 3 خواشيق معجون وبهارات دولمة مال ملوية وبابريكا وملح ولمندوزي، ولازم وياها زيت الزيتون ودبس الرمان هواية، وتخبطوها كل الزين. تجيبون الجدر مالتكم وتدهنوه بالدهن مال جنة كل جزء بيه، وبعدين تحطون العضود لي جوا، واول طبقة تسووها البصل على مود تلشع وتصير تخبط، وبعدين تحشون الفلفل والطماطة لان راح تعطي طعم رهيب للدولمة. ملاحظة، هاي الدولمة مال مطاعم اكثر من مال بيوت، تكون ناشفة ومو كلش بيها مي، والسلق لازم تنقعوه بمي حار على مود من تلفوه يصير هيك قوامه وهذا الشكل عبالك زنود الست. وللصلصة مال الدولمة راح نخلي مي ومعجون ودبس الرمان وبابريكا وملح ولمندوزي وشوية شكر، وبعدين تعصروا لها ليمونة وتخبطوها كل زين. ولهاي البهارات الدولمة تديروها عليها وتحطوها اول شيء 10 دقائق على نار عالية، وبعدين على ساعة كاملة على نار متوسطة. اللي ما يعرفني انا الشيف علي ربيعة، صاحب سلسلة مطاعم BX، يوميا انزل لكم مشروع جديد ووصفة جديدة، ولا تنسون الرزق لا عليه ولا عليكم، الرزق على الله. وهسه كتبوا لي شنو رايكم.